مجنني انه يوم مباراة الاسماعيلي والاهلي ظبطوا واحد داخل مدرجات الالتراس. خلي بالكوا انا بركز قوي على كلامي، مش مدرجات النادي الاهلي. مدرجات النادي الاهلي انا بسقف لها، بموت فيها، دي راس مال النادي الاهلي. لكن ظبطوا واحد داخل مدرجات الالتراس معاه 100 تذكرة هيروين. نقول كمان احمد مصطفى نصر، محامي مشطوب من نقابة المحامين، داخل مدرجات التراس الاهلي معاه 100 تذكرة هيروين، ومعاه جهازين محمول، ومعاه 10,000 جنيه حصيلة البيع قبل اللقاء. يعني كان معاه حوالي 100، انا من الحقيقة مش عارف الجرام بكام لسه، معرفش الحقيقة. يعني حصيلة البيع هيروين ومخدرات في المدرجات، موضوع كبير جدا في الفجر، موضوع كبير وجميل جدا في الفجر. هجيب الجرائد قدامي واقراها كمان شويه. لو تبصوا حضراتكم على العناوين مش ممكن، الموضوع بيحذر بشده للي بيحصل في المدرجات. المخدرات تصل الى المدرجات والجماهير بتشم. انا حذرت من المره اللي فاتت وما حدش صدقني. شوفوا العناوين كلها قدامكم بتقول ايه. الاكتر من كده انه هم بيفتخروا الحقيقه ان هم بيدخنوا الحشيش، وهم بيفتخروا الحقيقه ان هم بيعلموا بعض. وهقول برموز اخونا اللي في قطر ده، الاب الكبير بتاعهم بيقولوا له يا بابا، في قطر في شركه بتتكون من 3 حروف فيها بي ودبليو وسي. بيقولوا له يا بابا عمره 34 سنه، مطلق وعنده بنتين. في الشاتنج بينه وبين صاحبته الجديده بتقول له اصحالي، قال له انا بعرف افوق، انا كل يوم لازم اكون مديها. وبداوا يتكلموا على انواع المخدرات اللي بتدخل المدرجات بالكامل. بيتفاخروا ان هم دخلوا الماريجوانا مصر، بيتفاخروا بالحشيش، بيتفاخروا بالويسكي، بيتفاخروا بالLCD. دي اقراص، دي اختنا هي اللي بتروجها هناك. اختنا اول حرف من اسمها سين. انا بقول لكم اهو، سين هي اللي بتتعاطاها وبدات تروجها او تروجها داخل المدرجات. الاغرب من كده لما تشوفوا الشاتنج بتاعهم او الحوار بتاعهم على المواقع وعلى بيتكلموا كده مع بعض، تتخضوا من لغه الحوار. يا ابن كذا يا بنت كذا، ده ابسط حاجه، ده البسيط، ده البسيط بالنسبه لهم. طيب انا شربت النهارده كذا ولفيت كام سيجاره كذا. طب النهارده الصنف كان جميل وكان عال العال، طب ما تيجي نضرب ما بين الشوطين، اصل انا كنت ضاربه سيجارتين قبل المباراه. ده كل ده موجود. بصوا حضراتكم، حرصا على يعني حاجات كتيره. انا جايب او مخبي الوشوش النهارده او مخبي العيون، دي اقل حاجه. ازازه الويسكي ده قبل المباراه لازم يروح يديها قبل المباراه. دول 2 من كبار الالتراس برضو حرصا، ما رضيتش اوضح اكتر من كده. ازازه الويسكي دي جميله، والبي ده بيلف سجاير. اللي قاعد ده وشوف المنظر قاعدين ازاي، ده بيلف سجاير حشيش اهي، اهو سجاير عليه
دول يعني عندي الاسماء الثلاثيه، واللي طالب فين واللي موظف فين واللي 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 واللي. لان انا قلت انا هعرض، هددوني امبارح عبر الموقع. بصوا حضراتكم نكمل بقى. سيجاره بانجو، بصوا ده اول حرف منه اتش، ده اسم الشهرة لانه كان مغرم بابراهيم سعيد فبقى هيمة لانه مغرم بابراهيم سعيد. ده البيت تاني، ادي السيجارة، كل دول التراس. خلي بال حضراتكم لان هم مش مصدقين ان احنا عندنا كل المستندات اللي موجودة. ده كان معاه واحد تالت في الصورة بس بطل الحقيقة يروح الاستاد. كل ده قبل المباراة او بعد المباراة مباشرة. على فكرة هم ما لهمش علاقة بالكورة. بصوا حضراتكم، بصوا سعادته في السيجارة المخدرات. ده برنامج رياضي اللي انا فيه، ده برنامج رياضي مش برنامج حوادث، مش خلف مش عارف القضبان، لا ده برنامج كورة. بس دول مشجعي الكورة الجداد. عشان كده انا بحذر كل اب وكل ام، امنع ابنك اللي يروح. دي راحت قعدت معاهم 3 ايام ماشي، دي راحت قعدت معاهم 3 ايام. دي الاشاره الشهيره بتاعتهم. ادي الحشيش اسمه هلا، الحقيقه ما بعرفش في انواعه، خبينا الوجوه برضه ما بيكسفوش. ادي حشيش تاني، كل ده من عندهم، من عند الالتراس. ادي بقى ايه، وبينقطوا ب5 جنيه. حشيش تالت. بصوا حضراتكم علبة السجاير محشية سجاير حشيش وحتة تانية جنبها وهلم جرة. ادي الشماريخ، كنت عامل لكم مسابقة. دول كام شمروخ؟ دول 70 شمروخ انا عديتهم او صاروخ. تخيلوا بقى لو الصورة دي، خلوها لي شوية ثبتوها لي شوية، لو الصورة دي، لو العدد ده اتفرقع مرة واحدة يموت كام واحد؟ ما هو ده يعمل انفجار، ده يعمل قنبله، ده زي القنبله بالظبط، ده زي القنبله بالظبط. ما القنابل بتيجي كده. دول اتكونوا كده، اللي بتتحط في اكياس الشيبسي، بتتحط في سندوتشات. بصوا بقى حضراتكم، لا ده دول كده لو اتفرقعوا بقى. تخيل بقى لو اتفرقعوا كده، حطوهم مع بعضهم وراح واحد ايه، ما هو مسطول، مش في وعيه، مش في وعيه. فممكن واحد يقول له بقول لك يالا ما تيجي كده ايه نولع فيهم كلهم مره واحده. يقوم جاي عامل انفجار، يقوم جاي مكسر المدرجات، يقومت لنا 40 50 واحد. ويا عيني اولياء الامور متخيلين لاولادهم رايحين في نزهه. بصوا الملعب بقى عامل ازاي. ده الشويه دول بس اللي انا جبتهم لكم، دول جزء بسيط جدا من اللي بيحصل. وتيجي في الاخر تقول غرامه 150,000 ودول يعترضوا ودول غرامه 50,000 ونقل مباراتين او مباراتين بدون جمهور. شماريخ. نكمل. ده سعيد جدا فرحان ماسك اهو، قال لك انا معايا 4 هنا و4 هنا يعني 8. هولعها لكم، لك هولعها لكم، هنولعها. نكمل. خلي بالكم ادي الشماريخ برضو والصواريخ. خلي بالكم من الصوره اللي على التيشيرت لان دي قضيه خطيره جدا. القصه ما وصلتش فقط ل انه الراجل بيروح يعمل شغب في المدرجات، لا هو مسطول. انا بقول لكم، انا بجيب لكم بالصوت والصوره يعني. ده جيفارا، ده جيفارا. جيفارا ده هم بيحبوه قوي. يعرفوا جيفارا منين ما تعرفش. قال لك اصله كان ثوري وبتاع ثوره وكان شيوعي ملوش دين. فهم دلوقتي داخلين في قصه جديده، مفيش نبي، مفيش رسول، مفيش قران، مفيش ربنا، مفيش دين. يقول لك ايه هنهزر يعني. تيجي تقول لاولاد منهم ايه ما تيجي نصلي الظهر، لا ايه صلي ايه. او لما يكون واحد مسيحي مثلا تقول له انت مثلا رحت القداس، قداس ايه. والاب والام متخيلين يا عيني ان ابنهم او بنتهم في المدرج بتتفرج على مباراه النادي الاهلي.
مش هقول الاسم البنتين، قلت لي بتاع بنات باين وبيشرب وكذا وكذا. عادي. وازاي مصاحباه؟ ما انا بقيت اشرب. تشربي ايه ومن ورايا يا سين؟ والله بشرب حشيش بس. هتلاقي حشيش، هتلاقي عشان ما اكدبش عليكي وفودكا كمان. ده نوع. بتتفتش ازاي يعني؟ هتلاقيها مش عارفه، او قالت له مش عارفه. هي لابسه بليس؟ لا مش لابسه بليس ولا حاجه، معرفش جابوها منين. فتشونا، بس فتشت الشنط بس. انا واسم الاخت دي من الصدمه ما بقناش عارفين نعمل ايه. بتفتش في اماكن ما ينفعش. احنا اصلا ما كناش لابسين واسع، كنا لابسين ضيق، والامن اتخانق مع العيال 3 مرات. قلت لها انت عبيطه، او قال لها انت طول عمرك عبيطه. صوتي وقولي والله اللي اعمل لكم محضر هاتك عرض، وقتها كله هيتلبش ويبوس ايديكي ورجلك المره الجايه، اصل الصدمه الاولى لها مفعولها. حوار تاني. امال عامله فيها عربجيه وعصبيه؟ ده انا ياما اتخانقت وضربت مخبرين عشان التفتيش و و و و و و و و. بقول لك ايه، سيبك من القوانين بتاعت مصر والكلام الفارغ ده، خدي حقك بايديكي، وزي ما بقول لك صوتي، ومحدش هيقدر يعمل لك حاجه. واحد، انا هوريكم بس ده احتفال بفوز الاهلي على الصفاقسي في تونس. فشويه من مشجعي الالتراس بتوع الاهلي بيحتفلوا مع مشجعي الالتراس في الترجي هناك بهزيمه الصفاقسي. ادي ازازه الخمره. انا بصوا حضراتكم مفيش وعي، محدش واعي خالص. ده بقى يعمل ايه البيه؟ بيصب الخمره